المنتخب التونسي سوف يواجه منتخب النمس في مباراة ودية تحضيرية أمام كأس العالم. أنت كي تحب تفاصيل كل مباراة الباقي ماتش، تعمل like وال abonner، surtout تعمل تنساش تعمل abonner باش تعرف جميع الأخبار المنتخبات العربية والباقي في تاريخه في كأس العالم. وهيا نبداو. اليوم المنتخب التونسي سوف يواجه منتخب النمسا على الساعة 8 غير ربع بتوقيت تونس، سوف يكون على ملعب النمسا في النمسا. هذه المباراة هي مباراة تحضيرية، ونحن باش نعرفوا بها ال niveau تاع المنتخب التونسي شنو باش يقدمها في الأداء. راهو أنت آخر ثلاثة نسخ المنتخب التونسي يشاركوا فيهم، راهو ديما في المباريات التحضيرية يقدموا لنا أداء أقوى من في وسط الدوري هذاك. راهو نحن سنين نتصوروا عندنا أمل كبير في الترشح للدور الموالي في كأس العالم. به المباراة التحضيرية ضد المنتخب النمسا على القنوات سوف منقول عليها، سوف تكون منقولة على الوطنية واحد الأرضية، وزاد قد يكون سوف تكون منقولة على قناة البي ان سبور. باهي، اجا تو انت نعطيك توقعاتي. راهي النمسا بلد محترم، محترم جدا، نجم نصنفوه حتى مع القويين. راهي مقدمة أداء باهي المنتخب النمسا، أما حتى المنتخب التونسي مش المنتخب الضعيف، راهو عنده ولا عنده حاضر حاضر في ساقيه، عنده effectif باهي، ما تنجم يقدم لنا اداء حتى في المباراة هذه. انا نتوقع انتصار نسور قرطاج بنتيجة 2-1، وانت خلينا توقعات في الكومنتات، والسلام عليكم.